والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسأل الله جل في علاه الذي هيأ لنا هذا الموقف الشريف أن يتقبله منا، وأن يجعلنا وإياكم ممن يسعدون في الدنيا وفي الآخرة. سارعوا وسابقوا، هذه الألفاظ العظيمة في كتاب الله جل وعلا تحثنا أيها الأحبة إلى أن نسابق إلى الخيرات، وأن نسارع إلى ما فيه سعادتنا في الدنيا وفي الآخرة، لأننا ما خلقنا في هذه الدنيا عبثا، إنما خلقنا لغاية عظيمة وهي عبادة الله جل في علاه. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق. فهي فرصة يا إخواني، هذه الحياة وهذا الرصيد من العمر هو فرصة، هو مزرعة، سنعيش في هذه الحياة ما قدر الله جل وعلا لنا. يقول عليه الصلاة والسلام: أعمار أمتي بين 60 و70، وقليل من يتجاوز ذلك. 60 سنة، 70 سنة، 80 سنة، الله أعلم بعمر كل واحد منا، لكن علينا أن نعلم جميعا أنها ستأتي لحظة وإذا به قد انتهى رصيدنا في الحياة. انتهى رصيدنا خلاص، جاء ملك الموت ليؤذنك بأن حياتك في هذه الدنيا انتهت. وإذا بنا في تلك اللحظات، أسأل الله لي ولكم بشارة الخيرات، إذا بالبشائر تكون لأهل الإيمان للمسابقين في الخيرات: أبشر يا ولي الله برضا من الله، إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، أي استقاموا على طاعة الله، إذا بالملائكة تبشرهم برضوان الله جل وعلا، تتنزل عليهم الملائكة: ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. هذه بشارة لمن؟ للمسابقين، للمسارعين، للحريصين، الذين كانوا بعد رحمة الله جل وعلا بهم، بل من رحمة الله جل وعلا بهم كانوا يسابقون في الخيرات، تجدهم في كل ميدان من ميادين الخير يسابقون. ولننظر يا إخواني لمثال للمسارعة والمسابقة إلى الخيرات. خير هذه الأمة بعد نبيها صلى الله عليه وسلم أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه. إذا أردت أن تنظر إلى نموذج صافي نقي قدوة بعد النبي صلى الله عليه وسلم فانظر إلى أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه. ما مشى على وجه الأرض بعد الأنبياء والرسل أفضل من الصديق رضي الله عنه وأرضاه. انظروا أبو بكر كيف مسارعته ومسابقته للخيرات. يأتيه النبي صلى الله عليه وسلم فيدعوه إلى الإسلام فما تلكأ ولا تردد ولا فكر، لأنه يعلم أن صاحبه يسمى الصادق الأمين قبل البعثة. فهل يمكن أن الصادق الأمين يكذب على قومه؟ لا. فما كان من الصديق رضي الله عنه وأرضاه إلا أن شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. سبق إلى التوحيد، سبق إلى الإيمان بالله جل وعلا، ما تردد إنما سابق، فأصبح الصديق الذي جاء بالصدق وصدق به. النبي صلى الله عليه وسلم جاء بالصدق وأبو بكر صدق به. أبو بكر يا إخواني كان له مال، كان يملك مال، سابق به إلى مراضي الله جل وعلا، قدم ماله لله جل وعلا. عمر رضي الله عنه وارضاه يوم الأيام قال: سأسبق أبو بكر في هذا الموطن، فجاء عمر بنصف ماله وجاء أبو بكر بماله كامل. قال: ما أسابقك بعد اليوم أبو بكر. أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه كان يا إخواني أعلم الصحابة وأتقى الصحابة، وليس هناك أتقى منه في صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. يوم من الأيام النبي عليه الصلاة والسلام يقول للصحابة يسألهم: من منكم زار اليوم مريضا؟ قال أبو بكر: أنا. من منكم شيع جنازة؟ قال أبو بكر: أنا. من منكم تصدق؟ قال أبو بكر: أنا.
من منكم أصبح صائما؟ قال أبو بكر أنا. يا الله، أبو بكر ماذا يريد؟ أبو بكر يعلم أن الجنة لها 8 أبواب، يريد أن يدخل مع الأبواب 8 كلها. أبو بكر رضي الله عنه ما يريد أن يدخل مع باب، يريد مع 8 رضي الله عنه وأرضاه. أبو بكر مسابق، هذا نموذج. هذا الرجل الذي يا إخواني لو وضع إيمانه في كفة وإيمان الأمة في كفة لرجح إيمان أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه. هذا الرجل الذي ثبت في أشد المواطن لأنه سابق بالخيرات، فثبت حينما جاءت الشدائد والمدلهمات. المسارعة في طاعة الله وعمل الصالحات يثبت العبد عند الشدائد ويقويه. أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه مات النبي صلى الله عليه وسلم فتحمل أمانة عظيمة، أمانة هذه الأمة بعد نبيها صلى الله عليه وسلم. تحمل خلافة المسلمين أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه، الأسيف الذي كانت تسبق دمعته، الذي كان هو من أخشى الناس، بل هو أخشى الناس بعد الأنبياء ورسل الله جل وعلا، يتولى وإذا به يسابق إلى مراضي الله. يرتد المرتدين فيقف أبو بكر وقوف القوي الشجاع ويقول والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة. ثم يكون في قوة وفي مسابقة في نصر الدين الله جل وعلا، فينصره الله جل وعلا ويعز الله جل وعلا الإسلام بالصديق في هذا الموقف العظيم. ولو نظرنا لعمر وعثمان وعلي، مواقف عظيمة، كانوا مسابقين في الخيرات، كانوا مسابقين. انظر إلى عمر كيف خشيته لله جل وعلا، كان يسمع الآية فيمرض يعاد رضي الله عنه وأرضاه. كان له خطان في وجهه من البكاء من خشية الله، هذه مسابقة في الخيرات. عينان لا تمسهم النار، عين بكت من خشية الله وعين باتت تحرس في سبيل الله. دمعة قد تنزل على خدي أو خدك خالصة لله جل وعلا قد تكون حجاب بيننا وبين النار. ولأجل ذلك يا إخواني دمعة الخشية لها لذة. دمعة الخشية تنزل من العين وتنير القلب وتشرح الصدر وتجعل العبد يعيش في طمأنينة. كان عمر رضي الله عنه وارضاه مع قوته كان يخشى ربه جل في علاه. كان عمر رضي الله عنه وارضاه صادقا فيما بينه وبين الله، مسابقا إلى مراضي الله. عثمان رضي الله عنه وارضاه يجهز الجيش. المال يا إخواني، الجود بالمال أمر ما هو سهل. الجود بالمال أمر ما هو سهل. ما يجود بالمال إلا من صدق مع الله جل وعلا. يشتري بالرومة ويجهز الجيش. حتى النبي عليه السلام ما ضر عثمان ما فعل، وكما قال عليه الصلاة والسلام عثمان يشتري القرب من الله جل وعلا بأكثر من موطن. عثمان كان مسابقا بالحياء، كان حيا من الله جل وعلا، يستحي من ربه. علي رضي الله عنه وأرضاه كان شجاعا فارسا كبقية الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. كان في مواطن المجابهة لأعداء الله جل وعلا، وإذا بعلي من المسابقين. يوم خيبر يأخذ الراية رضي الله عنه وأرضاه ويقول أنا الذي سمتني أمي حيدرا، ثم يأتي ليواجه مرحبا فكأن مرحبا ما عاش على وجه الأرض لقوة علي رضي الله عنه وأرضاه. هذه شواهد يا إخواني. أنا وأنت نحتاج إلى أن يكون لنا مسارعة في الخيرات ومسابقة، ولا زال في الأمة خير نحمد الله ونشكره. الأمة مليئة بالخيرين. ترى رجل قد رق عظمه وكثرت أمراضه وآلامه، وتجده مع ذلك لا يسبقه أحد إلى بيت الله جل وعلا. والله بعضهم يا إخواني، مررت على بعض المساجد، بعضهم يقف على عصاته في الصلاة قد انحنى ظهره ورق عظمه، وإذا به من أسبق السابقين إلى بيت الله جل وعلا. يسبق الشباب، يسبق ناس أقوى منه، وإذا به في الصف ما يأذل له في الصف الأول. ما تفوته الصلاة. أحدهم يقول أحد المشايخ وهو يريد أن يدخل دورة المياه كرمكم الله، سقط عند باب دورة المياه، أصيب بجرح في رأسه. قالوا لا أخذك إلى المستشفى قبل 20، قال والله ما أروح وأترك الصلاة.
والله ما أترك الصلاة، لأن قلبه قد تعلق بالصلاة. مسابقة، من أعظم المسابقة بعد التوحيد المسابقة في الصلاة. هذه الصلاة يا إخواني صلة بين العبد وبين الله جل وعلا. هناك من يسابق في تلاوة القرآن، بعضهم كبير في سنه ما يمر عليه يا إخواني يمكن أسبوع إلا وختم القرآن، ما تكاد تجده إلا مصحفه في يده. رجل من كبار السن يدخل المسجد بعد العصر ما يخرج إلا بعد صلاة العشاء، ما بين تلاوة للقرآن وتسبيح وتهليل وركوع لله جل وعلا. مسابقة للخيرات. بعض الناس يا أخي قلت تريد أن تترك الدنيا، لا تترك الدنيا، وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. لكن إذا كنت فاضي متقاعد ما عندك شغل، راتبك يجيك آخر الشهر وأمورك طيبة، لماذا لا تكثر من الجلوس في بيوت الله جل وعلا؟ لماذا لا تكثر من تلاوة القرآن؟ غدا الخميس هناك أناس يا إخواني لهم سنوات ما يفوتهم صيام الاثنين والخميس، ما يمكن يفوته صيام الاثنين والخميس، يسابق، يعرف أن في هذا أجر ومسابقة ومسارعة إلى الخير. بعض الناس يا إخواني ما يفوت قيام الليل. يقول أحدهم سافر معنا رجل في رحلة الحج، يقول لما وصلنا إلى أحد الأماكن قال يا بني تسمح لي أنزل أتوضأ أريد أن أصلي الضحى. يقول صلى الضحى. يقول كثير ممن كانوا في الباص بعضهم أراد إلا يقضي حاجة أكرمكم الله ثم يعود، فلما رأوا تأثروا به فصلوا. يقول قال لي كلمة، قال يا ولدي، هذا الرجل عمره قرابة 75 أو 80 سنة، قال يا ولدي منذ أن علمت أن الله جل وعلا ينزل في ثلث الليل الآخر نزول يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يقول ما تركت قيام الليل. يقول هذا الأخ يقول والله لقد رأيت في الحج مع تعب الحج ومع كبر سنه ومع مرضه، يقول دخلت عليه مرة في المخيم في مصلى المخيم وإذا به يصلي ودمعاته على خده. يقول ركبنا في الباص بعد طواف الوداع نحن الشباب في تعب، فرحنا لما ركبنا في هذا الباص نريد الراحة، فلما جاءت الساعة 1 وإذا به يرفع يديه مكبرا لله جل وعلا. إذا كانت النفوس كبار تعبت في مرادها الأجسام. مسابقة إلى الخيرات، ومجالات المسابقة كثيرة، وما هي إلا أيام ويقبل علينا شهر الخيرات، شهر المسابقة في الخيرات، شهر رمضان، شهر الصيام والقيام وتلاوة القرآن وإطعام الطعام. هيئ نفسك يا عبد الله من الآن، هيئ نفسك من الآن لأن يكون لك من هذه اللحظة مسابقة في الخيرات. فإذا دخل رمضان وإذا بك ممن يحافظ على صلاة التراويح. بعض الناس يدخل رمضان فيضيع التراويح، يصلي ركعة تسليمة وتسليمة ثم ينصرف عند الباب يسولف مع صاحبه ولا مع جاره ولا يروح البيت يضيع وقته. تصلي مع الإمام حتى ينصرف يكتب لك قيام ليلة، تنفق على تطعم صائم فتكون صيامك بدل ما تصوم يكون لك أيام محسوبة. فرصة يا إخواني، فرصة لأن نسابق الخيرات، حتى كما ذكرت إذا جاءت تلك اللحظات وإذا معنا بعد رحمة الله جل وعلا ما ترتفع به الدرجات في الجنة. الحياة بآلامها بما فيها ستنقضي، وتعب من تعبوا في مرضاة الله جل وعلا إنما هي تعب راحة، تعب لحظة ثم مجرد ما يرتاح نسي التعب. الذي يقوم في الليل ينتصب قدمه ويقوم قيام طويل مجرد أن ينتهي ثم ينام كأنه ما قام، لكن أجره مكتوب عند الله جل وعلا. أسأل الله أن يجعلني وإياكم من المسابقين إلى الخيرات، من المسارعين إلى الطاعات، ممن يرفع الله جل وعلا لهم المنازل في الدنيا والآخرة. أسأل الله أن يجعلني وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. أسأل الله أن يجعلني وإياكم من الصادقين فيما نقول، من الصادقين فيما نسمع. أسأل الله أن يدلنا على كل خير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. تم الكلام وربنا المحمود وله المكارم والعلا والجود، ثم الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. ما طار قمري وأبرق عود. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم.